الهاكر يمكن ما حدا يجي على الحاويات. حمودة هذا هو. تعال ليك وجه، تعال. Squad قدامي يا شباب. في واحد هون. Enemies ahead! Kill kill kill. رقم 3 عندك الصدى كتيرة يعني. في عالم. مسكين بده يشلف قنبلة. يلا هوب. كب على السيارة، على السيارة. رو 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 بلا ما يشيلوا بعض. اطلع لفوق، اطلع. اصحاب اصحاب هدول وين كاينين؟ روح، في flare قدامك، روح. واقف بهي يلا. النزلة، واقف هون. اطلع الموتور. فادي. مصطفى وين رحت؟ ليك في سيارة، في سيارة تحت. روح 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 عليهم. خلي وين هني؟ بالبيت أنت الأزرق، سوق أنت. البيت الأزرق، البيت الأزرق. سوق. ما بين الشواية يشيلوا flare تبعهم. ايش رايك في رقم 3؟ يسلم. مين بده scope؟ يلا روح. واقف واقف. واقف واقف. وين مكمبر؟ تاني وينه؟ انه فوق الجبل هو. رقم 2 عبد امك رقم 2. رقم 2. Enemies ahead. لحقوني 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 شباب. شيلوا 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 شيلوا. لا. اوه ليكو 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 من تحت. كلها كمبرة كلها كمبرة. شي رقم 4 شي. صار له ساعة منبطح. قتلته رقم 3 قتلته؟ والله عم اتلبك كثير على الاعدادات الجديدة ما بعرف. هذول نفسهم اللي كانوا عم يقصونا من فوق ولا شلون؟ فورا ماتوا ولا شلون هذا؟ لا ما قتلت. مكبر هون طبعا. بيان عنا واحد. شفتوه؟ امشوا عنده دروب، امشوا عنده دروب. اكيد راح يكون حوالين دروب. لا هو ورانا. مين عم يزت قنابل؟ انا زتت على البيت هذا. ها. في سيارة في سيارة في سيارة. هروح ادعسه بالسيارة، انتو خليكم مشان اذا متت انا. والله اذا متت انت نحن شغلتنا فاضية صار. لا يا زلمة فيكم. لا لسه بالسيارة. بالسيارة؟ شو كان اسمك؟ شو كان اسمك؟ أيمن.